يا الله، السلام عليكم اخواننا المربين الهواة. جهز عندنا اللوفت اليوم الاخونا سعد من اهالي منطقة جميلة الثانية، موفق به ان شاء الله. لوفت ما شاء الله عملاق، الوجه مالته 6 مترات والارتفاع من الجاع للسقف 3 مترات و40، ارتفاع الشاصي 135، وارتفاع اللوفت 2.05 متر تقريبا. النزال ماله 3 متر اللوفت. بس انا مكانه ضيق شوية فصعد على الحائط واصور. ما شاء الله كبير، ماخذ السطح كله. رفعناه من القاع حتى المسرح يصير اعلى من الستارة حتى خروج الحمام ما يتأثر. خلي انزل واكمل لكم التصوير. هذا الشاصي مالته، بالمناسبة هذا الشاصي عمر تكمة ما شاء الله، ضربته هاي العاصفة ولا تحرك. العاصفة والمطر هاي الفاتت ما تحرك مليم، شغل درجة أولى، كله دراب وسير وبرغي 4 انجات. BRC من هذه النوعية الزينة. هاي البلوك فريمات. حبيبي كمل الفيديو للأخير حتى تعرف التفاصيل كاملة. هذا المسرح مالته من هنا خروج الحمام. من اللوفت خروج الحمام، ومن فوق الدخول. هذا المجر مالته مال التنظيف. خلنا نصور لكم الداخل. هذا الشاصي. يا الله بسم الله. هاي الأرضية. هذا من هنا المسرح مال الحمام مفتوح، خليناه حتى الحمام يطب ويطلع براحته. وهاي الباب هذا سويناه للأقواس مال الدخولية. هاي من الدخول. هذا المهبط بلوك. هذا الممشى مالته على طول البرجين 4 مترات بمتر. صار كل لوفت قياساته مترين العرض، والنزال مترين، والارتفاع مترين، يعني مترين مربع. هاي الأرضية مالته دراب سير. هاي الهوائيات مالته. البيبان سلايت الداخلية. هذا اللوفت نفس الشيء، نفس القياسات ونفس الترتيب، أيضا بيبان سلايت، هم بهوائية. السقف مالته سندويش. هذا البرج الأخير مال الأمايات مال التبزير، صار على طول اللوفت 3 مترات. هذا الباب مالته. خلينا نبي رفوف مال تبزير، رفوف بسيطة يعني مو هاي الرفوف العاد. هاي الأمايات راح يصير. هذا على كبر اللوفت 3 متر مترين. هم نبي هوائيات. هاي رفوف مال التبزير. هذا الممشى مالته ما شاء الله فد شي حلو صار، تقدر تسبح بيه الحمام، تطلع بيه الفرخات تخليهن بيه، ما تقدر مثلا تعزلهن. هذا الوجه هنا. هذا هنا حتى ما تدخل بزونة شي. هنا شمس الحمام بالمسرح. موفق بيه ان شاء الله، شايف بيه الف خير. لوفت ما شاء الله فد شي روعه صار. اخوان هذا الشغل كراسته وعمل، كراسته وعمل. سعر المتر 35,000.